سلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. معكم حلوياتنا والفاسيه، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نقادو البطبوط معمر بواحد الحشوه كتجي ما تشبعوش منها، واعر. كنتمنى يعجبكم. هنا عندي البصله، كمية البصله بزايد، عندي الثومه محكوكه، كنضيف لهم الزيت وكنرجعهم يتشحروا هكا. ملي كيدبالوا كنزيدهم هكا الفلافل الالوان. المهم نتوما ضيفوا اللي عندكم. كنضيف هنا الصدر ديال الدجاج مقطع ولا la dinde، كنضيف هنا خيزو والكرعه محكوكين. هنا كنضيف التوابل، كنضيف sauce tomate، عندي سكينجبير، البزار، الخرقوم، وعندي قزبور يابس. المهم ملي كيتشحروا المقادير كنزيد الزيتون والمعدنوس، كنخليهم حتى للتالي صافي، وكنطفي على الحشوه كنخليها تبرد. هنا عندي الدقيق، عندي الفينو. المهم درت شوية د الخميره، درت الملح على حسب الذوق، واحد المعلقة ديال العسل هكا باش كيجي محمر صافي. كنعجن العجينة ديالي بحال هكا كما كتشوفوا، ما تكونش قاصحة وما تكونش جارية. كنعلكها شي شوية هكا مزيان وكنخليها ترتاح. هانتوما كما كتشوفوا بعد ما كترتاح كندير كويرات بحال هكا. المهم بغيتو البطبوط ديالكم يكون صغير صغروا الكويرات، بغيتو يكون كبير تكبروا الكويرات صافي بحال هكا. المهم كندردر الطحين ولا الفينو ولا اللي بغيتو، وكتديروا الحشوه وكتجمعوا بحال هكا كما كتشوفوا، ساهل ماهل. كندير ناخذ وحده اخرى كنصاوبها هكا. المهم كندق على الجناب الوسطاني، كتخليوها غليظ هكا باش يعني الحشوه كتبقى شاده صافي، كتضيفوه هكا. المهم يمكن لكم ديروا الفرماج محكوك، انا ما كانش عندي وصافي. وكان نجمع هكا الخبيزات ديالي مزيان. المهم ديروا غير هكا الطحين، ما تكثروش باش هكا العجينة كتلصق لكم مزيان وما كتحلش وتخرج لكم الحشوه. المهم كنخلي داك الخبيزات ديالي كيترخاو شوية، كيطلقوا ديك الساعات كنقرصهم بحال هكا، كندردر الفينو ولا السميده وكندقهم بحال هكا وكنخليهم يخمروا صافي. بعد ما كيخمروا كنبدا هكا كنطيب، كيجي واعر، كيجي عرفتي مفشفش، كيجي خاوي من الداخل وعامر بداك الحشوه، كيجي غزال. كنتمنى تجربوه وبالصحه والراحة. المهم الا كنتو اول مرة كتزوروا القناة ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس وتخليوا واحد اللايك، وشكرا بزاف.